السلام عليكم اخوتي. نتمنى لكم مراجعة طيبة ان شاء الله. طبعا نلتقي في هذا الفيديو. الهدف طبعا من هذا الفيديو ان شاء الله هو لا كوريكسيون ديال واحد طبعا كيو سي ام متعلق سواء بالترمينولوجي ايكونوميك ولا لانتروديكسيون على الايكونوميك. طبعا هذا كيو سي ام فيه بزاف ديال الاسئله، مزيان يتحفظ لان لي كيسيون فيه كيتعاودوا، لان الموديول لانتروديكسيون على الايكونومي ولا ترمينولوجي ايكونوميك ما فيهش لي شابيتر بزاف، تقريبا 3 شابيتر 2 شابيتر، وبالتالي لي كيسيون سو ريبيت فيه. وبالتالي هاد 40 سؤال حاولوا ما امكن انكم تشوفوا لا فيديو وتعاودوا. ممكن بزاف ديال لي كيسيون يتعاودوا لكم في امتحانات، وعاد تلاحظوا بان هاد كيو سي ام هاد كيو سي ام اللي عاد تشوفوه بزاف ديال الاسئله ديجا تعاودوا في الامتحانات السابقه وبالاختيارات ديالهم بكلشي. تبعوا معاه. ايكونومي ابليكي اللي هي الاقتصاد التطبيقي. اللي كنقولوا الاقتصاد التطبيقي يعني غنحاولوا ما امكن هاد المفاهيم نطبقوها على شي ظواهر معينه، غنهبطوا هاد ليكونومي، هاد المفاهيم باش ندرسوا به الواقع. واش هي ايكونومي تيوريك؟ نو. ابليكي العكس تيوريك. واش هي اناليز ديال لي فينومين؟ واش هي عندها ان موديل دو ريفيرونس، نموذج كمرجع؟ ولا حتى جواب. طبعا ايكونومي ابليكي الاناليز لي فينومين. علاش الاناليز لي فينومين؟ لان ديك المفاهيم كنحاولوا ما امكن اننا نطبقوها باش نحاولوا ما امكن ن... شنو نقولوا، كنحاولوا ما امكن اننا نتفاعلوا مع الواقع، نتفاعلوا مع الظواهر ديال الواقع. وبالتالي ليكونومي ابليكي الاناليز لي فينومين. اذا الجواب صحيح طبعا كما كتشوفوا اناليز لي فينومين. لو برودوي اي شير. Plus son utilité est forte, plus l'UM est forte. كل ما كان طبعا ليتيليتي ديالو طالعه، كل ما كانت ليتيليتي مارجينال ديالو طالعه، يعني يو تي هي يوتيليتي توتال و يوتيليتي اي ام كتعني ليتيليتي مارجينال. كل ما كانت ليتيليتي المنفعه ديالو العامه كبيره، كل ما كانت المنفعه اخر بياسه استهلكتيها كبيره. طبعا ماشي ضروري، لان اذا كانوا قدامك واحد 5 كيسان، اذا كانوا عندك واحد 5 كيسان وانتينا فيك العطش، الكاس الاول كتكون المنفعه ديالو قويه، والكاس الثاني كتكون المنفعه ديالو اقل. المنفعه ديال الكاس الثاني ولا الكاس الثالث ولا الكاس الرابع كتسمى ليتيليتي مارجينال. ليتيليتي مارجينال هي المنفعه اخر كاس شربته. وعتلاحظ بان المنفعه هي ماشي هي كتقل، يعني ليتيليتي مارجينال في الاصل سيت اون فونكسيون ديكروسونت دائما. كل ما استعملتي الحاجه كل ما ليتيليتي مارجينال ديالها كطيح. اذا لو برودوي ايشير ما عنده حتى علاقه بليتيليتي مارجينال ولا ليتيليتي توتال. لو برودوي ايشير كتمعني شنو؟ كيمعني اذا الثمن ديالو تزاد الطلب عليه كيتزاد. ها لو برودوي ايشير. لو برودوي ايشير ولا لو برودوي دو لوكس كنسميوه منتوج الرفاهيه. لو برودوي ايشير، لو برودوي دو لوكس. اما ليتيليتي مارجينال و ليتيليتي توتال ما عندها حتى علاقه بغالي ولا ما غاليش. وبالتالي الجمل كاملين فيهم ليتيليتي توتال ليتيليتي مارجينال كتنقص كتطلع ما عندها حتى علاقه بلو برودوي ايشير. دونك اوكين دو سي ريبونس، حتى جواب ما صحيح. اذا السؤال لا كيسيون 3 كيهضر على كارل ماركس اللي هو مؤسس الاشتراكيه. قال لك لا كومبوزيسيون اورغانيك دو كابيتال دابري ماركس. التكوين الاساسي ديال لو كابيتال، يعني كيف يتكون الكابيتال عند ماركس. الكابيتال هو راس المال. لا كومبوزيسيون اورغانيك دو كابيتال دابري ماركس على ماذا يعبر؟ واش يعبر على لو دوغري ديكسبلواتاسيون دي ترافايور، على مدى استغلال العمال، ولا عن مدى استغلال الكابيتال، ولا درجة درجة تمركز الكابيتال، ولا aucune de ces réponses. La composition organique du capital d'après Marx شنو كتشرح؟ كتشرح كيف أن هذا الكابيتال يتمركز في يد البرجوازية. كيفاش أن هذا الكابيتال
مركز عند واحد الطبقة معينة. إذا لا كومبوزيسيون أورغانيك، ملي كنقولو أورغانيك يعني وظيفية، يعني التكوين الوظيفي للكابيتال يشرحه ماركس بأنه يتركز في يد فئة قليلة من المجتمع اللي سماها هو البرجوازية. أما ليكول كلاسيك شني سماتها لي زونتربرونور، المستثمرين. أما كارل ماركس سماها البرجوازية. علاش؟ لأنها مستغلة. وبالتالي الجواب ديالنا exprime le degré de concentration du capital. هذه هي la composition organique du capital d'après Marx. La consommation signifie quoi؟ ملي كتكونسومي ديك الحاجة اللي كتكونسوميها شنو كيوقع لها؟ كتفتت، كتسالى، كتستهلك. كلمة كونسومي كتمعني لا ديستركسيون دي بيان اي سيرفيس، وهذه طبعا شفناها في فيديو لاحق، فيديو سابق، يعني ان هاد لا كيسيون طاحت بالاجوبه ديالها بكل شيء في ان اوتر اكزامان ديالكم. Donc la consommation se définit comme un acte de conservation، الاحتفاظ نو لانك كتكونسومي ما كتحتفظش، لا بروتيكسيون نو، ولكن de distraction de biens et services. هذا هو الجواب الصحيح، de distraction de biens et services. L'étymologie du mot économie. شنو الأصل ديال كلمة économie؟ الإيكونومي إيكوس نوموس هي واحد كلمة يونانية كتمعني لا جيستيون دو لا ميزون، لادمينستراسيون دو لا ميزون، يعني هي الفن ديال تسيير الدار، هي l'art de gérer une maison. يعني l'étymologie du mot économie يعني شني هاد كلمة إيكوسنوموس، يعني باش جبنا كلمة إيكونومي هي جوج الكلمات اللاتينية هدكناهم مع بعضيتهم وعطيونا كلمة إيكونومي. شنو المعنى ديالها؟ l'art de gérer la maison، ولا l'administration de la maison، ولا la gestion de la maison. هذا هو الأصل، l'étymologie. هذا الأصل ديال كلمة économie. Les trois éléments fondamentaux de l'activité économique sont épargne, commerce extérieur, concurrence, commerce, investissement, inflation, non, production, consommation, inflation, non. طبعا الجواب اللي نورمالمون قريب من الصحة، رغم أن الغفوني ماشي اكتيفيتي، ولكن هو اللي قريب، ما عندك فين تكوشي. لي تخوا زيليمون فوندامونتو، العناصر الاساسيه ديال كل نشاط اقتصادي، عندنا لا برودكسيون لا كونسوماسيون، هادو هما الجوجه اللي كبارين. وانفلاسيون ما عنده حتى علاقه، انفلاسيون هو الارتفاع في الاسعار، والارتفاع في الاسعار ما عنده حتى علاقه. الغفوني نقدروا نقولوا ممكن، لان هو ماشي نشاط، ولكن الهدف ديالنا هو ان الغفوني يطلع شويه. الهدف ديالنا دائما لا برودكسيون اي لا كونسوماسيون اون تونون كونت، باخذنا بعين الاعتبار بالغفوني. يعني كلمه برودكسيون ريفوني كونسوماسيون ممكن نقبلوها، هذاك هو اللي قريب شويش الجواب. وبالتالي هاد لا كيسيون راه ديجا طاحت في واحد الامتحان سابق، هذا ديجا طاحت في واحد الامتحان سابق عليها. طبعا كنقولوا ركزوا طبعا في هاد لي كيسيون لان elles se répètent روتي. Donc les trois éléments fondamentaux de l'activité économique sont production, revenu, consommation. Le premier qui a remplacé le terme économie par l'économie politique، أول واحد اللي عوض الكلمة ديال الإيكونومي باغ ليكونومي بوليتيك، أو ما يسمى باقتصاد الدولة. حيت في الأول كانت كلمة إيكونومي، من بعد جات إيكونومي بوليتيك، من بعد جات سيونس إيكونومي. إيكونومي الاقتصاد، اقتصاد الدولة يعني الدولة عندها اقتصاد. أول واحد طبعا طرحة كتبها كعنوان للكتاب ديالو تريتي دو ليكونومي بوليتيك. عقلوا على العنوان ديال الكتاب، تريتي دو ليكونومي بوليتيك ديال أنطوان دو مون كريتيان، طبعا اللي عليه إكس. هذاك هو أول واحد اللي هدار على اقتصاد الدولة، سمى الاقتصاد هو اقتصاد الدولة. من بعد عاد تجي ليكول نيو كلاسيك وغادي تسميه لا سيونس ايكونوميك، علم الاقتصاد. علاش علم الاقتصاد؟ لأن غادي تدخل فيه الماط وغادي تدخل فيه الحساب. إذن لو بري اي ديتيرميني بار، طبعا الجواب قلنا أنطوان دو مون كريتيان اللي كتب الاسم ديال الكتاب ديالو تريتي دو ليكونومي بوليتيك، معالجة اقتصاد الدولة. Le prix est déterminé par واش لا فالور دو ترافاي اي لا فالور دو utilité،
واش la valeur d'usage et la valeur du change, واش la rareté et le besoin, واش احتاجه. Le prix est déterminé par deux. La valeur d'usage شحال نقام عليا وشحال غادي نبيعو. إذا ثمن السلعة خصني نعرف بشحال نقام عليا وبشحال غادي نبيعو. وبالتالي le prix est déterminé par la valeur d'usage et la valeur d'échange. La valeur d'usage هي شحال قامت عليا الحاجة. La valeur du change طبعا شحال غادي نبيع الحاجة الثمن ديالها. Analyse ex ante. C'est une analyse rétrospective. C'est une analyse comptable ou là c'est une analyse des réalisations. طبعا ex ante يعني بحال اللي كنقولوا واحد اناليز كترجع بك للوري. وبالتالي rétrospective نو، comptable نو، des réalisations نو، ما كايناش شي تعبير كيمعني بان لو غوتور اون اريير. وبالتالي الجواب طبعا هو دي aucune de ces réponses. On appelle microéconomie. شنو هي ميكروإيكونومي؟ هو واحد العلم كيدرسنا العقلانية ولكن ديال لي كومبورتمون بري انديفيديوالمون، يعني العقلانية ديال السلوكات ديال لي جاجون ايكونوميك ولكن مأخوذين individuellement يعني بشكل فردي. إذن l'étude de la rationalité du comportement des agents économiques pris individuellement هو طبعا الوحيد اللي كيبان صحيح، لأن l'étude du comportement collectif هذه الماكرو، l'étude du grand axe de stratégie هذا المانجمنت، l'étude des règles de la comptabilité nationale هذا الكونتابيليتي ناسيونال. إذن الجواب اللي واضح هو طبعا بي. La force de travail selon Marx. القوة اليد العاملة شنو كتمعني حسب ماركس؟ des facultés physiques et psychiques existant dans le corps humain. La force de travail يعني قوة اليد العاملة هي مجموعة إمكانيات جسمية وإمكانيات نفسية توجد طبعا في الجسم الإنساني. هي ماشي مارشانديز، هي ماشي شي حاجة ندور شنو، وإنما فقط des facultés physiques et psychiques existant dans le corps humain. ماشي طبعا des facultés intellectuelles وإنما des facultés physiques et psychiques. La méthode inductive se base sur les hypothèses, les théories ou les modèles où là aucune réponse n'est juste. La méthode inductive هي la méthode اللي واحد الظاهرة كتبان نتينا كتحلها. inductive جا من l'induction هو التحريض، يعني ان كيكون دي ستيمولي باش نتينا كتحلل، باش نتينا انك كتمشي بعيد في الظاهرة ديالك. ما مرتبطاش بلي زيبوتيز، ما مرتبطاش بالتيوري، ما مرتبطاش بالموديل، وانما لا ميثود اندكتيف سو باز سور نهائيا لي زيبوتيز لا، لي تيوري لا، لي موديل لا، وبالتالي aucune réponse n'est juste. حنا طبعا كنحاولوا ما امكن نشرحوا باش ممكن انها تبدل لك الكلمه وطبعا تعرف. Le premier a formulé une théorie quantitative de la monnaie. اول واحد هضر على لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني، يعني النظريه الكميه ديال الفلوس، بان الفلوس ما عندهم قيمه، الفلوس غير فقط تشري بهم وتمشي تشري السلعه وتشري الارض وتعمل، يعني ان لا موني فقط انترميديير ديشونج، فقط وسيط في المبادلات. اول واحد هضر عليها شنو هو جون بودان خاي ولا اختي ينتمي الى ليكول لا فيزيوكراتي. لا فيزيوكراتي تماك ظهرت ليميرجونس دو لا ليبراليزم، ظهور الليبراليه او التحرر، لو ليبراليزم. جون بودان هو اول واحد قال بان الفلوس فقط هي انترميديير ديشونج، والفلوس اذا بقينا كنجمعوهم غيؤديو فقط للتضخم، يعني غيؤديو للانفلاسيون. عقلوا الانفلاسيون هو لوغمونطاسيون جينيرال دي بري، هو الارتفاع العام في الاسعار.
إذا لو بروميي كي a formulé une théorie quantitative de la monnaie هو جون بودان اللي كينتمي ليكول ميركونتيل ليكول فيزيوقراط لا فيزيوقراطية. ليتيمولوجي دو مو فيزيوقراط عاد قلنا جون بودان كينتمي ليها هاد المدرسة. فيزيوقراط مجا من فيزيو وكراتي. كراتي هي السلطة وفيزيو هي الطبيعة، يعني ليتيمولوجي الأصل هاد الكلمة هي سلطة الطبيعة، لو gouvernement de la nature. La physiocratie signifie le gouvernement de la nature. Retrouvez les auteurs qui ne sont pas à la base de la pensée économique du courant libéral. اللي ما كينتميش للكورون ليبرال كلاسيك. الكلاسيك المؤسس ديالها آدم سميث والمشاركين فيها لي زوتور الكبارين هو جون بابتيسي ودافيد ريكاردو. هادو كاملين كينتميو ليكول كلاسيك. الوحيد اللي ما كينتميش ليكول كلاسيك هو جون ماينار كينز. هاد لا كيسيون طبعا تعاودت لكم في الامتحان. جون ماينار كينز. جون ماينار كينز بيدو عنده ايكول، عنده مدرسه ديالو اسمها ليكول كينيزيان. اذا اللي ما كتنتميش لو كورون ليبرال كلاسيك هو جون ماينار كينز. علاش؟ لانه ديجا عنده école ديالو. Les 4 premiers principes économiques de base sont des principes de prise de décision collective, fondements de la prise de décision nationale ou les principes de prise de décision individuelle. Les 4 premiers principes économiques de base. ملي كنقولوا طبعا المبادئ الأساسية اللي كنتبازاو عليها ما كترتبطش بالجماعة وإنما كترتبط بالفرد. لأن حنا بدينا ليكونومي باياش؟ بدينا ليكونومي بالفرد، عادك تحولت ليكونومي لمن ليكونومي بوليتيك ولا سيونس ايكونوميك. اما في الاول كنا كنهضروا على الافراد، على الدار اكسيتيرا. حنا قلنا بان ليكونومي في الاول هي لا جيستيون دو لا ميزون. الاقرب طبعا الجواب هو principe de prise de décision individuelle. وممكن انك تعمل aucune réponse n'est juste، لان لي 4 بروميي هو ما جابلكش اصلا شي 4 وانما فقط تسميات. واش هما principe de prise de décision collective؟ non. واش fondement de la prise de décision nationale؟ non. ولكن ممكن يكون principe مبادئ اخذ القرار الفردي، لان هادو هما علاش كنتبازاو عاد كنشوفوا الجماعه وعاد كنشوفوا طبعا الدوله. وانما ممكن تكون aucune réponse n'est juste. ولكن نشبروا principe de prise de décision individuelle، لان الواحد ملي غنكون انا كنبقاش على الكي سي ام ولا شي حاجه جبرت الريبونس كنعتبر ديك الريبونس صحيحه، وبالتالي طبعا البروف ديجا يقدر يعتبر بان برينسيپ دو بريز دو ديسيزيون انديفيدويل هي طبعا الاقرب للصحه والاقرب للصواب. غتجبروا طبعا بزاف ديال لي كيسيون كيتعاودوا. L'économie contemporaine de présente comme ensemble hétérogène marqué par des clivages. Donc l'économie contemporaine هو الاقتصاد المعاصر. de présente اقتصاد دابا يمثل كأنه مجموعة غير متجانسة marqué par des clivages. فيه انقسامات عديدة. واش انقسامات ايديولوجيك اي ميتافيزيك، يعني ميتافيزيقية، وطبعا ايديولوجية مرتبطة بالفكر ومرتبطة نو، هي فقط جوج الحاجات. ايديولوجي يعني ايديولوجية منهجية، وطبعا ميثودولوجيك لان كل واحد عنده المنهجية ديالو. ما كايناش شي حاجة اسمها فيلوزوفيك ولا شي حاجة، انما ايديولوجيك هو ان كيفاش كمثال كنشوف الفلوس، واش هدف في حد ذاته ولا وسيط ولا كيعاوني نحقق شي حاجه. ميثودولوجي كل واحد والطريقه ديال الحساب ديالو، كل واحد والمنهجيه ديالو. وبالتالي علاش الاقتصاد المعاصر فيه اختلافاته، كل واحد يدلو دلوه، يعني كل واحد كيقول الراي ديالو مختلف على اخر، لان تختلف الايديولوجيه ديالو. يقدر يكون عنده فكر اشتراكي، يقدر يكون عنده فكر رأسمالي، يقدر يكون عنده فكر محافظ، يقدر يكون عنده وتختلف المنهجيه ديالو. اذا علاش كاينه لي كليفاج، علاش كاينه الانقسامات، علاش كاينه اختلافات
في l'économie contemporaine لأن طبعا تختلف l'idéologie وتختلف la méthodologie. Selon la loi de Grisham, la bonne monnaie chose la mauvaise. La disparition des pièces d'argent de la circulation monétaire, ou طبعا l'argent étant thésaurisé par les individus, où il n'y a eu aucune réponse n'est juste. طبعا selon la loi de Grisham, طبعا la loi de Grisham c'est une loi inchallah غتقراوها في l'économie monétaire et financière ديال S3 يعني ديجا ما عندكم حتى علاقه به لان هذا غتقراوه ان شاء الله في l'économie monétaire ديال S3 نورمالمون طبعا ما يطيحش. l'économie marxiste طبعا l'économie marxiste ملي كنهضروا على ماركس كنهضروا على الشابيتر ديال لي كورون دو لا بونسي ايكونوميك اللي عندكم طبعا كاملين. l'économie marxiste s'est développée علاش pour montrer le degré de réussite du capitaliste. هي العكس، هو انه حيث هو انتقاد الماركس انتقد الرأسمالية الكابيتاليزم هو الرأسمالية. بالنسبة لماركس انتقد الرأسمالية. l'économie marxiste s'est développée واش باش تبين لو دوغري d'exploitation des hommes باش تبين درجة استغلال ديال الناس، لأن درجة استغلال الناس من طرف البرجوازية pour instaurer un mode de production socialiste. نعم، باش طبعا يؤدي إلى إنشاء إنتاج أو مجتمع ينتج بشكل جماعي اللي هي الاشتراكية، لو كوميونيزم ولا لو سوسياليزم. إذن production socialiste. طبعا pour instaurer un nouveau mode de production capitaliste non، هو ضد الكابيتاليزم. إذن ضد الرأسمالية، الاشتراكية ضد الرأسمالية. إذن économie marxiste طبعا pour montrer le degré d'exploitation des hommes pour instaurer un mode de production socialiste. السؤال طبعا question numéro 23. La pensée mercantilisme reste incomplète. La pensée mercantilisme وقع لها طبعا واحد المشكل، هو أنها خلطت ما بين لو بري لا فالور، خلطت ما بين الثمن والقيمة، حيث الفلوس في ذاك الوقت كانوا كيتعاملوا بهم، وفي نفس الوقت كل ما كان عندك الفلوس كل ما كان عندك الذهب كل ما كنت غني. وبالتالي الميركونتيليزم هذا ليكول خلطت ما بين مفهومين، ما بين الثمن والقيمة، ما بين الثمن والاكتيف، ما بين لو بري et l'actif، لأن لو بري et la valeur كان تقريبا عندهم نفس المفهوم عندهم. La pensée a fait confusion entre l'or et l'argent. Non, une pensée qui a confusion entre le prix et la valeur هذه الأقرب للصواب. وطبعا une pensée qui a fait confusion entre le travail de la terre et le travail de la mer. Non، رغم أن le travail de la mer و le travail de la terre الميركونتيليزم ما هضرتش نهائيا على شي حاجة اسمها لا مير إي لا تير. وبالتالي طبعا الأقرب للصواب هو أنها عملت une confusion ما بين le prix et la valeur. Je pense pas بأن aucune réponse n'est juste، ولكن طبعا هو طبعا في لا كوريكسيون اللي عمل طبعا هذا اللي حاول ما أمكن يكوشا طبعا aucune de ces réponses، رغم أنني كنشوف بأن une pensée qui a fait confusion entre le prix et la valeur. ادم سميث قال لك عمل في 1776 واحد الكتاب طبعا اسمه Recherche sur la nature des richesses des causes de la richesse de la nation. دونك البحث في الطبيعة عن أسباب غنى الأمم. هذا هو طبعا الكتاب ديالو، واللي كنعتبره في حد ذاته تعريف لعلم الاقتصاد، كونه طبعا علم يبحث لنا كيف أن المجتمعات تولي غنية. إذن الكتاب ديالو اسمه Recherche sur la nature des causes de la richesse دي ناسيون، واحد دي ناسيون طبعا ما مكمولاتش. Recherche sur la nature des causes de la richesse des nations. Retrouvez les auteurs qui sont à la base de la pensée néoclassique. Pareto néoclassique، كارل مانجر néoclassique، وليون والاس néoclassique. كاملين بهم néoclassique، ما كاين حتى شي واحد ما كينتميش néoclassique، يعني الاول الثاني الثالث.
كود اوبورتونيتي، قلنا كود اوبورتونيتي مرتبط بانك اخترتي واحد الاختيار، وداك الاختيار ممكن انه يؤدي بك انك ما تختارش اختيار اخر. يعني ان الدوله اذا بنات الجامعات ما خصهاش تبني المستوصفات بداك الثمن حيت فزداتو في الجامعات. اذا بنات مليار، اذا شبرات وبنات واحد ملعب ب 150 مليار، الكود اوبورتونيتي هي انها تراجع، انها تستعمل داك 150 مليار في التعليم، تراجع انها تستعمل 150 مليار في الصحه اكسيتيرا. انت اذا كان عندك 2 ساعات ومشيتي للمدرسه، اذا تراجعتي انك تمشي للسينما في ديك 2 ساعات، تراجعتي انك تلعب كره في ديك 2 ساعات، تراجعتي انك تتفرج في ديك 2 ساعات، كيتسمى لو كود اوبورتونيتي. اذا واش لا فالور شوازي لا فالور ديليزي؟ ما بيناش. واش غان ساكريفيس؟ نو. فالور ديليسي ساكريفيس؟ نو. وطبعا aucune réponse n'est juste. يا رغم ان الجواب الاول كيبان حتى هو قريب، لا فالور اللي اخترتي ولا فالور اللي حيدتي. لو كود اوبورتونيتي اي ايغال، هو ماشي ان رابور، هو ماشي هذا على هذا، وانما هي علاقه ما بين دوك الجوج. عليها لو رابور ملي كتعمل تقسيم غلط، ولكن هي لا فالور اللي اخترتيها بالعلاقه مع لا فالور اللي تركتيها. اخترتي هذا اذا ما عتمنش هذا، ولكن هو سوني با ان رابور، ماشي تقسيم. ولكن لا فالور شوازي الى فالور ديليسي كتشرح لك داك لي دو فالور، اخترتي هذا ما عتعملش هذا، ولكن هي ماشي تقسيم. هي ماشي ليكونومي ابري نيسونس دو نو بي اوروبيان. ليكونومي طبعا بدات في لي بي اوروبيان. طبعا حنا ما ننساوش بان المؤسسين ديالها طبعا هما سو سون دي زونغلي. اذا طبعا خلقات ولا بدات في فرنسا في انجلترا وكملت في فرنسا. اذا ليكونومي في اوروبا بدات في لونجلتير وطبعا كملت في فرنسا. انجلتير عارك فرنسا. صافي. Donc l'auteur de la citation suivante. شكون هو اللي كتب هاد la citation suivante? En sciences sociales, la façon de ne perçant l'effet observé dépend du lunette théorique que nous portons. شنو قال لك؟ قال لك في العلم الاجتماعي، في هذا العلم الاقتصاد، la façon dont nous percevons l'effet observé، الطريقة اللي كنلاحظوا بها الظواهر اللي كتوقع طبعا في المجتمعات، dépend des lunettes، تتعلق بالعدسات، تتعلق بالمناظر. تيوريك، المناظر اللي هي طبعا تيوريك اللي كنحملوهم. شنو المعنى؟ ان اي واحد عنده طريقه معينه غيشوف ظاهره بالطريقه ديالو. اي واحد عنده فكر معين غيشوف ديك الظاهره بالفكر ديالو. شكون اللي قال هذا؟ طبعا سامويلسون، بول سامويلسون. هذا هو اللي قال بان كل واحد كيشوف نفس الظاهره بشكل اخر على حسب لي لونيت، على حسب طبعا ديك العدسات، ديك المناظر اللي لبسهم. اناليز ديناميك. اناليز ديناميك هي اناليز ديناميك، اناليز تتغير، ماشي ستاتيستيك، ماشي ستاسيونير. العكس ديال اناليز ديناميك اناليز ستاسيونير. اذا ملي كنقولوا ديناميك يعني بدينا في واحد الوضعيه تي زيرو، عطاتنا تي واحد. علاش؟ لان طبعا وقع شونجمون ما بين تي واحد و تي زيرو. هي ديجا ان بو سهله شويش، ماشي معقده. Selon Ricardo, le travail incorporé هو شحال قامت علينا البياسة. شحال قامت علينا يعني شحال مجهود اللي عملناه في اليد العاملة نبياسة، ولا شحال لي ماشين عملوا لنا ديك البياسة. كانت كيتسمى لو ترافاي انترانسيك ولا لا فالور انترانسيك، لا فالور ديالها بصح. اذا selon Ricardo, le travail incorporé est le travail nécessaire pour produire les machines.
le travail nécessaire pour produire les machines. Et selon Ricardo, le travail incorporé est le travail nécessaire pour produire les machines. ماشي لي زوتيل وانما لو ترافاي. ممكن نقولوا بان اليد العامله، ولكن اهم حاجه هو سي ان ترافاي. لو ترافاي انكوربوري هو لو ترافاي طبعا اللي كتنتجنا طبعا لا ماشين. لاناليز نيو كلاسيك ديريف من مجا واش دون ايتيليتي بريفيزيونيل. ايتيليتي هي طبعا في ليتود مارجينال. ملي كنقولوا نيو كلاسيك دخلتنا الماط، والماط دخلتنا بالضبط الدالة المشتقة، والمشتقة هي المارجينال. المارجينال كتشوف الدورة آخر حاجة، وكتشوف التأثير آخر وحدة سواء استهلكتها ولا انتجتها، عليها كنسميوها مارجينال الهامشية. ملي كنقولوا لا productivité marginale هو la productivité de la dernière unité utilisée. L'utilité marginale, l'utilité de la dernière unité utilisée كمثال. ولا console. إذا ملي تسمع نيو كلاسيك étude marginale، الجواب ديالو صحيح. كاين لا دافيرونس ما بين الميكرو والماكرو. الجواب اللي انا بان لي هو ان الماكرو ايكونومي انتغر فورسيمون دي زيليمون ميكرو. يعني لا ماكرو ايكونومي كتعطي طبعا تحتوي اساسا على لي زيليمون دو ميكرو. اما لا ميكرو ايكونومي سو فوكاليز سور لي كومبورتمون انديفيدويل هو ديجا تعريف فقط ديال الميكرو ايكونومي. رغم ان ممكن يعتبروا البروف صحيح، ممكن يعتبر الجواب ديالك لا ميكرو ايكونومي سو فوكاليز سور لو كومبورتمون انديفيدويل صحيح، رغم ان لا ميكرو كتفوكاليز على لي كومبورتمون انديفيدويل. هذا تعريف وليس فرق، لان قال لك كيلي لا ديفيرونس. L'ouvrage de Jean-Baptiste intitulé par Traité d'économie politique, Traité économique, Traité politique, etc. طبعا الاسم ديالو Traité d'économie politique. ما مأكدش من هذا الجواب بالضبط، وإنما طبعا لا ريبونس هي، ولكن ديجا جو نو سوي با سور من لا ريبونس، لأن ما عرفش بالضبط الكتاب ديالو شنو الاسم ديالو. طبعا كيلي l'économie qui n'est pas pour que l'économie soit la science de richesse. شنو هاد الشخص طبعا ولا هاد لوطور اللي مكتوب هنا طبعا باش ان الاقتصاد ما يكونش هو اقتصاد الغنى. الغنى في حد ذاته ماشي هدف، زعما ماشي هدف. واش روبرت مالثوس، واش جون ماينار كينز، ولا ويليام بيتي، ولا جون بابتيست ساي. طبعا الواحد اللي ما كانش معاهم شحال هذه، لان ليكونومي دو لا ريشيس جات من طرف كلاسيك ونيو كلاسيك، شي حاجه قديمه. واخر ايكول هو ليكول ديال جون ماينار كينز. اذا الواحد اللي ماشي معاهم هو لا كيسيون بي، هو الجواب بي، هو جون ماينار كينز. لا ريبونس اذا de la question 31 هي جون ماينار كينز. لا سور ترافاي دابري ماركس هضر على شي حاجه اسمها سور ترافاي. سور ترافاي يعني انك انت كتخدم اكثر من الطاقه ديالك، كتخدم وكيستغلوك. اذا هو واش الفرق ما بين لو سالير ولو بروفي؟ الفرق ما بين الخلصه ولو بروفي؟ نو. البروفي هو الربح. نو، هو الفرق ما بين لو ترافاي اي لا فالور برودوي. الفرق ما بين شحال خدمتي ولا فالور برودوي، يعني القيمه الناتجه، كتسمى لو سور ترافاي. لو سور ترافاي هو انك شنو عملتي؟ هو انك مطالب تخدم 8 ساعات ولكن انت خدمتي 10، وبالتالي هو الفرق ما بين اللي خدمتي واللي نورمالمون خصك تخدم. écart entre le travail et la valeur produite. L'économie néoclassique est fondée sur la liberté d'entreprendre. Oui, لأن l'économie néoclassique هي économie libérale تحررية، وبالتالي فيها la liberté d'entreprendre، الحرية في الاستثمار.
l'action régulatrice des marchés, oui, لأن néoclassique كتقول بأن المارشي هو الريغولاتور دو لاكتيفيتي ايكونوميك، هو المنظم للحياة الاقتصادية، يعني لا ريبونس صحيح. فورت انترفونسيون دو ليتا لا، لأنها ليكون نيوكلاسيك ضد تدخل الدولة في الاقتصاد. دي اوكون ني جوست طبعا لا، لأن ديجا كاينة جوج، لا ليبرتي دونتربروندر و لاكسيون ريغولاتريس دي مارشي. يعني ايكونومي نيوكلاسيك عندها طبعا جوج الأجوبة، لا ليبرتي دونتربروندر. ملي كنقولوا لا ليبرتي دونتربروندر كتسمى لا ليبرتي دينيسياتيف، حرية المبادرة، إذا سموها الكلاسيك. ايكونومي بيور، الاقتصاد الخالص، الاقتصاد البيور هو اقتصاد يؤسس فقط على لي زيبوتيز، على نظريات. طبعا هاد النظريات ستتحول إلى معادلات وندمات و إكسيتيرا. إذا كونستخوي دي زيكواسيون دو ريزونمون. إيكواسيون دو ريزونمون يعني أن هناك معادلات جبناها طبعا انطلاقا من ياش؟ انطلاقا من ذلك الفرضيات. ايكونومي كينيزيان اي ماركي بار، ليكونومي كينيزيان هي اخر ايكول باش كتميز طبعا ب لا ريغولاريزاسيون دو ليكونومي، كيفاش اننا ننظموا الحياه الاقتصاديه، كيفاش ان الدوله تتدخل باش تنظم الحياه الاقتصاديه، تنظم الطلب اكسيتيرا. وبالتالي هي ماشي فيبل انترفونسيون دو ليتا، هو العكس، هو ان الدوله خصها تتدخل. عليها طبعا غلطه. لا ليبيراسيون دي جو دو مارشي ماشي ضروري، لان الدوله خصها تتدخل باش ان المارشي ما يبقاش يمشي ويجي، الثمن ما يبقاش يطلع هيدا وصافي، باش ما توقعش طبعا ازمات اقتصاديه. اذا الجواب ديالنا هي لا ريغولاسيون دو ليكونومي، تنظيم الحياه الاقتصاديه. عليها طبعا الكينيزيان طبعا تشهرت. سولون لا نيوكلاسيك لا فالور دان بيان ترتبط بياش؟ يعني قيمة حسب النيوكلاسيك هي اللي أسست لا ميكرو ايكونومي. عقلوا ليكون نيوكلاسيك هي اللي أسست الميكرو ايكونومي. لا فالور دان بيان تتعلق بليتوليتي ديالو، تتعلق بالمنفعة ديالو. عليها في الميكرو كنهضروا على ليتوليتي يوتي كاع، يعني ملي تسمع الميكرو لا فالور دان بيان، قيمة بيان مرتبطة بالمنفعة ديالو، مرتبطة بليتوليتي ديالو. Une théorie n'est pas développée par néoclassique. شي حاجة ما هضرتش عليها النيوكلاسيك، ما هضرتش عليها في الميكرو ما هضرناش على من، واش ما هضرناش على تيوري دو لا فالور؟ لا، هضرنا على لا فالور، عاد قلنا مرتبطه بليتوليتي. لو برينسيپ دو مارجينال، لا كنحسبوا المارجينال. لا لوجيك دو ماكسيميزاسيون، لا كنحسبوا الماكسيموم. الحاجه الوحيده اللي ما هضرتش عليها في الميكرو، ما هضرناش عليها في الميكرو يعني نيوكلاسيك، هو لا ديفيزيون دو ترافاي. لا ديفيزيون دو ترافاي اللي هضر عليها طبعا هي ليكول كلاسيك. عقلوا لا ديفيزيون دو ترافاي هو كارل ماركس، هو ادم سميث هو اللي هضرنا على لا ديفيزيون دو ترافاي يعني ليكول كلاسيك. Jean Baptiste Say a exposé dans son ouvrage la manière dont طبعا se forme, se distribue et se consomme la richesse. كيف تتكون وكيف تتوزع وكيف تستهلك الثروة. لأن جون بابتيسي كان يهتم، ليكول كلاسيك كانت كتهتم كيفاش الأمم، كيفاش الدول تتغنى. وبالتالي جون بابتيسي كومون سو فورم، كيف تتكون وتتوزع وتستهلك الغنى. Le taux de la plus-value exprime l'intensité des rapports d'exploitation. طبعا le taux de la plus-value طبعا شرحناها في فيديو سابق، هو طبعا سيتان تو، هو واحد النسبة مئوية كتورينا طبعا كيف يستهلك، طبعا كيفاش كتم طبعا الاستهلاك ديال اليد العاملة. Effet de Ricardo, la hausse des salaires entraîne la hausse des machines. إذا effet de Ricardo، طبعا ريكاردو إذا لاحظتوا كيهضر على لو ترافاي ديال الأشخاص أو لو ترافاي دو لا ماشين، طبعا effet ريكاردو هو la hausse des salaires entraîne la hausse des machines. يعني كل ما لي سالير تزادوا كل ما طبعا الانتاج ديال لا ماشين طبعا تزاد، لان طبعا الناس كانوا ديجا تاهما مقابلين لا ماشين. نتمنى ان شاء الله ان هاد الاجوبه وهاد ليكسبليكاسيون تكون نالت الاعجاب ديالكم، لان هادشي طبعا كيتعاود. كنتمنى لكم التوفيق خوتي في لي زيكزامان ديالكم. استعداد طيب، ما تنساوش تبارطاجيو اللين ديال القناه، وما تنساوش الاشتراك خوتي في القناه. اتمنى لكم التوفيق.
وأسألكم الدعاء إخواني وأخواتي.